أحيانا كتير طفل التوحد بيستخدم الضرب مع الأطفال التانيين، لو ماما ودته حضانة أو ودته مدرسة أو حتى راحت زيارة عائلية، تلاقي ابنها اللي هو عنده توحد بيبتدي يضرب الأولاد. والغريبة في الموضوع إن هو بعد ما بيضرب الأولاد بيبقى سعيد جدا إن هو ضرب الأولاد. النهاردة هنتكلم على المشكلة ديت، هنعرف إيه سببها وإيه الطرق اللي ممكن نستخدمها عشان نحل الموضوع دوت، ولكن خليكم معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على موضوع يعني هو مش كبير قوي، ولكن انا شايف ان هو يهم امهات كتير قوي. هو ان طفل التوحد بيستخدم الضرب مع الاطفال الاخرين لما تيجي امه تدمجه، سواء في المدرسه، سواء في الحضانه، سواء في الحديقه، سواء في الزيارات العائليه. الولد اللي عنده توحد بيبتدي يروح عند الاولاد ويبتدي يضربهم. عادة لما طفل التوحد بيبتدي يستخدم الضرب مع الأطفال، عادة بيبقى حاجتين. واحد، يا إما الطفل دوت هو بيستخدم الضرب بشكل عام بالتعبير عن مشاعره، يعني لما يبقى زعلان بيبتدي يضرب، وده بيبتدي يبان كمان في أكتر في البيت، إن هو بيعمل كده مع إخواته، بيعمل كده مع بابا، بيعمل كده مع ماما. إن وسيلته الأولى في التعبير عن غضبه إن هو يبتدي يستخدم الضرب مع الكل، سواء في كل، حتى بتوصل لما بيروح الحضانة بيبتدي يضرب المدرسة، لأن هو اتعود يضرب ماما او يضرب بابا او يضرب اخوه الكبير، وهم من النوع اللي هم الحاجه اللي بيعملوها بيطبقوها على الكل، فتلاقيه بقى بيضرب الناس كلها. ده النوع الاول. النوع الثاني لا، ما بيبقاش كده خالص، بالعكس، هو ما بيستخدمش الضرب في البيت نهائي مع اي حد، بس لما بيشوف الاولاد بيجري عليهم ويبتدي يضربهم ويبتدي يضحك بعد كده. النوع دوت بتبقى غالبا المشكله ان هو الولد ما بيعرفش يتواصل، او بمعنى اخر هو ما عندوش القدره على اللعب، مش فاهم يعني ايه لعب، مش عارف يعني ايه لعب، فهو متخيل ان هو لما بيروح يشد الولاد، يشد شعرهم، يبتدي يضربهم، ياخد حاجتهم، ده هو فاكر ان هو كده بيلعب، فبالتالي هو متوقع ان هو لما بيعمل كده الولاد هتنبسط وتيجي تلعب معاه. فده بيبقى مشكلة فهم، هو مش فاهم يعني ايه طريقة اللعب. طيب هنعمل ايه في الحالة دي؟ وهنعمل ايه في الحالة دي؟ الحالة الأولانية اللي هو طفل التوحد اللي بيبتدي يستخدم الضرب مع كل الناس، والده ووالدته واخواته في الحضانة، مع المدرسة، كل الناس بتستخدم معاهم الضرب كنوع من أنواع التعبير عن المشاعر. لازم ماما تبقى فاهمة حاجة مهمة جدا عند أطفال التوحد، دايما بتبقى موجودة فيهم، اللي هي إيه؟ لما الولد بيعمل حاجة في البيت من المؤكد انه بيعملها بره البيت، فانت لو عايزه تسيطري على تصرفاته جوه البيت لازم اولا تسيطري عليه جوه البيت. بمعنى ما تطالبيش طفل التوحد ان هو ما يضربش الولاد في الحضانه، وهو لما بيتضايق او بيزعل بيضربك او يضرب والده. بمعنى ان انت لازم تشتغلي على الحته دي في البيت الاول، ان هو ممنوع يبتدي يمد ايده عليكي. ده لازم يعرف ان ده خط احمر. مش معنى في امهات كتير تقعد تقول حرام، هو مش فاهم، هو مش عارف، فلما يجي يستخدم الضرب ماما تقوم سايباه، بابا يقوم سايبه. وده واحد من اكبر الاخطاء اللي الاهالي بتقع فيه، انها بتسيبه يمد ايده عليها او على والده. طب يعني انا هسالك سؤال، يعني تعالى كده شوف، احنا يعني في المجتمع بتاعنا العربي، هل من المنطقي او هل من المقبول ان طفل مثلا عنده 3 سنين يضرب ابوه وامه؟ لا طبعا، ده عيب وقله ادب كمان. ده المجتمع بتاعنا متربيين على هذا الاساس، فانت لازم تتعامل معاه من هذا المنطلق. يوم ما يحاول، مش تستنى لغايه ما يضربك وبعدين تدي رد فعل، لا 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 لا، مجرد ما بيبتدي يرفع ايده بس عشان هيبدا يضرب بابا او ماما، يلاقيكي رحتي تتنفضي من مكانك، كانه ارتكب مصيبه، تقومي واقفه ومكشره وزعلانه وشخطه فيه وماسكه ايديه وشدها. ايه اللي انت بتعمله ده؟ لازم الولد يفهم ان ده خط احمر، ما يهوبش ناحيته. ماشي؟ وان ما لحقتوش وضربك، لا هتغضبي منه وتزعلي منه وتزقيه وما تجيش جنبي، وهيبقى اليوم كله ماما زعلانه جامد جدا. بمعنى انه لازم يفهم ان في عواقب لاستخدامه للضرب. محروم من الحاجات اللي بيحبها، ماما زعلانه مني، ما ترضيش ان هو يقعد معاكي، لما يجي يطلب حاجه ما ترديش عليه، ماشي؟ ممنوع عشان مد ايده عليكي. وما تجيش يا ماما تقولي لي هو مش فاهم، لا يا ماما، هو فاهم وعارف ومدرك كويس جدا هو بيعمل ايه. والدليل على كده ان هو عارف ان انت لما بيمد ايده عليك او بيضربك انت بتفوتي له، فبيكررها معاكي. ماشي؟ فمن النهارده اوعي تسمحي له مجرد التفكير انه يحاول يمد ايده عليكي، سواء في البيت او في اي مكان تاني، سواء انت او والده. وهو لما ابتدي يتعود ويبتدي يمسك نفسه
كويس عن موضوع الضرب عنك في البيت، فورا هتلاقيه ابتدى يقل في الحضانه انه اتعلم انه ما يعملش كده. هو من النوع اللي بيعمم كل حاجه. ماشي. طيب لما تيجي برضو تحسبيها، هو بيقعد في البيت قد ايه وبيقعد في المدرسه قد ايه؟ هتلاقي الوقت الاطول بيقعدوا في البيت زائد اليومين الاجازه، فاغلب الوقت بيبقى قاعدهم في البيت. ماشي. هو بالذات كمان لو في ايام في النص بتبقى اجازه تانية، فهيبتدي يتعود مع الوقت انه ما يستخدمش الضرب في التعبير عن المشاعر، خاصه لو هو كمان الولد بيتكلم هتبتدي تعلميه ازاي يعبر عن مشاعره بالكلام ده. لو هو ناطق وصل ان هو بقى بمستوى ان هو بيجاوب على السؤال والاجابه، تبتدي تعلميه ازاي يعبر عن مشاعره، ازاي يقول هو زعلان ليه، ويبتدي يجاوب على الاسئله. فانت كمان هتبتدي تساليه انت زعلان ليه، بمعنى ان انت تبتدي تبدلي الحوار بالغضب، نوبات الغضب اللي هو بيبتدي يعملها. ده الجزء الاولاني اللي هم الولاد اللي بيستخدموا الضرب مع الكل. الجزء الثاني من الولاد اللي عندهم توحد اللي بيستخدم الضرب كنوع من انواع التواصل مع الاولاد، ده انا شايفه ان هو يعني هو ملوش ذنب. يعني هو عاوز يلعب مع الاولاد بس هو مش عارف يلعب ازاي. يعني بمعنى يعني انا ما حدش علمه ازاي يلعب وهو ما لعبش. يعني انت يا ماما ما حدش فيكم علمني ازاي العب مع الولاد. ماشي. وانا لعبت، انا حاولت ارتجل، فانا متخيل ان دي هي دي طريقه اللعب اللطيفه الظريفه اللي الولاد بتحبهم، بس للاسف هو كان غلطان. فالولد ده يمكن اسهل شويه من الولد الاولاني. ده ببساطه جدا حضرتك هتبتدي تعلميه ازاي يلعب. بمعنى ايه؟ بمعنى حضرتك بتجيبي كده ورقه، ماشي، وتقعدي تكتبي لي ايه اغلب الالعاب اللي بيلعبوها الولاد اللي في سنه، وتبتدي كده تطلعي لي مثلا 15 لعبه: كوره، باسكت، ماشي، جري، سباق، بالونات، ماشي، استغمايه، نط الحبل، اي لعبه الولاد اللي في سنه بيلعبوها تكتبها لي كده وتحطي لي كده الالعاب دي. وحضرتك هتبتدي تاخديهم كده كل 4-5 ايام، ناخد لعبه وتركزي عليه تركيز جامد لغايه ما يبتدي يحفظها ويلعبها. هتلاقي في الاول عندك صعوبه، بالذات اول 3-4 لعبات اللي هو مش متعود على الكلام دوت، لكن انت كل ما تدخلي له العاب جديده هتلاقي الولد ابتدى ايه يتقبل الالعاب اسهل، الموضوع بالنسبه له يبقى اسهل. فاللعبه الاولانيه ممكن تاخد منك اسبوعين، لكن اللعبه رقم 15 هتلاقي خدت منك مثلا يومين 3 وخلاص اتعلمها. فمهارته في تعلم اللعب اتحسنت. فبالتالي لما يروح الاولاد اليوم بيلعبوا استغمايه يعرف يدخل وسطهم، بيلعبوا كوره يعرف يدخل وسطهم، بيلعبوا بالونات يعرف يدخل وسطهم. مش كده وبس، كمان انت كل ما هتعلميه العاب زياده قدرته على اكتساب وفهم اللعب بتبقى اسرع واسهل، فبيتعلم اللعبه اسرع. فبالتالي لما يشوف الاولاد بيلعبوا لعبه حتى هو لو ما يعرفهاش يقدر يلقطها منهم ويبتدي يدخل معاهم. النهارده اتكلمنا على موضوع استخدام الضرب لما الطفل ده بيستخدم ضرب، سواء هو ده طبعه في التعبير عن غضبه او ده وسيلته من وسائل التواصل، وشرحنا لكم ازاي هنتعامل معاه بالتفصيل. يا رب ان شاء الله كل المعلومات دي فادتكم. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق، واوعى لازم نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا. ربنا معاكم وتشوفوا اولادكم احسن ناس.